النهارده احنا معانا ارخص موبايل ممكن تشتريه من شاومي في 2025. ومش بس كده، لا ابسولوتلي، انت كمان هتكسب الموبايل ده هديه. انا هختار واحد هيكسبه هديه، وهقول لكم في الفيديو النهارده ازاي تشارك في السحب ده، عشان انا هسحب واحد كمان 10 ايام او 15 يوم هيكسب الموبايل ده هديه. وهو مش بس ارخص، هو مديك اعلى قيمه او مواصفات قصاد السعر اللي انت هتدفعه فيه. هو سعره بجد تحفه. فالمهم عايزين المشاهد اعمل لايكك الجميل، سبسكرايبك الاجمل لما تشوفني على يوتيوب، وعايز تشوفني تاني اكيد دي حاجه هتبسطك جدا. والمهم يلا بينا نبدا على طول. ده الموبايل الريدمي نوت 14، وعايز اقول ان الموبايل ده نازل خلاص رسمي عندنا في مصر هنا، ويعتبر دلوقتي موجود في كل الدول العربيه. الريدمي نوت 14 جاي مع 18 شهر ضمان من الشركه. 18 شهر ده يعني سنه ونص مش سنه واحده، قلت احسبها لك يعني عشان انت لو مش واخد بالك. طبعا دي حاجه كويسه، يعني الموبايل عليه ضمان اكتر من العادي. الموبايل كمان جاي بسوفت وير شاومي الجديد، الشاومي هايبر او اس، اللي هو بقى اخف واسلس دلوقتي من المي يو اي بتاعت زمان. من ضمن الحاجات اللي ممكن تفكر فيها في السعر ده، انت عايز مساحه تخزين كبيره، فعايز اقول لك ان الموبايل النسخه اللي معانا دي حتى هي 128 جيجا. تفتح العلبه كده هتلاقي عندك هنا دبوس السيم كارد، معاك كمان الجراب النظيف اللي بقينا نشوفه مع كل الموبايلات الغاليه، مش واخد اي حاجه رخيصه لحد دلوقتي. هتلاقي هنا الضمان من الشركه وشويه ورق اللي محدش بيبص فيهم. عندك هنا راس شاحن سريع جدا 33 واط بسعره، فهو ده اسرع سرعه شحن ممكن تاخدها. شكرا، قفل على كده. فانت بالمبلغ اللي دفعته ده انت واخد راس شاحن، واخد كابل الشحن، واخد الجراب معاك في العلبه، معاك الموبايل عليه سكرين بروتكتور كمان، فمش هتصرف حرفيا جنيه على سعر الموبايل ده. شكرا. هنفتح الموبايل بقى ونتفرج على الشاشه بتاعته. هتلاقي انت عندك هنا الشاشه لا تقل عادي جدا عن اي موبايل اغلى منه في السعر. الكاميرا هنا فول بانش عادي جدا في الشاشه، مش يو نوتش او حاجه، يعني ده ارخص موبايل عند الشركه. مش ارخص موبايل عند الشركه، بس ارخص موبايل في سلسله النوت، يعني دي المفروض سلسله الى حد ما بريميوم شويه عند شاومي. لازم تبقى عارف حاجه مهمه جدا، وهي ان الموبايل هنا جاي بظهر من البلاستيك. الظهر هنا كله بلاستيك، حواف الموبايل كمان من البلاستيك، فهو يعتبر بلاستيك في بلاستيك كله. فكره ان في مدخل 3.5 مللي للسماعه هنا دي حاجه ممتازه. الموبايل هنا جاي بسماعات ستيريو صوتها عالي جدا على فكره. مواصفات الشاشه هنا ممتازه الصراحه. انت عندك هنا شاشه 6.67 انش، الحجم الطبيعي بتاع كل الموبايلات، اموليد بريفريش ريت 120 هرتز، وبيوصل مستوى السطوع بتاعها لحد 1800 نتس يا جماعه. البيك برايتنس بتاعها اعلى من موبايل اوبو اللي هو الاوبو رينو 13 اف لو فاكرين. فانت معاك هنا برايتنس عاليه جدا، عليها طبقه حمايه كورنينج جوريلا جلاس 5، دي حاجه كويسه جدا انها موجوده في السعر ده. الشاشه هنا بريزوليوشن عالي 1080 في 2400 فول اتش دي يعني، وفيها ميزه الاولويز اون ديسبلاي عادي. وبما ان الشاشه هنا اموليد فالبصمه موجوده تحت الشاشه عادي جدا. مش معنى ان موبايل رخيص مثلا جايب لك البصمه في زرار الباور، لا، البصمه هنا عادي تحت الشاشه، مفيش فيها اي مشكله. بصمه سريعه جدا كعاده شاومي، مفيش فيها اي تضحيه يعني، يعتمد عليها في سيناريوهات اليوم كلها. الشاشه هنا كمان واخده السيرتيفيكيشن بتاع التي يو في، المفروض ان هم 3 شهادات، وده بياكد لك ان الشاشه دي مريحه لعينك، بتحافظ على عينك مع الاستخدام الكتير يعني. فانت بجد ما عندكش اي تضحيه في الشاشه هنا، هي ممتازه، ريفريش ريت عالي، الدنيا ناعمه كده، والسكرولنج حلو. من الحاجات الجامده جدا على فكره، على الرغم من ان سمك الموبايل طبيعي جدا مفيش فيه اي مشكله، يعني سمك هنا 8.2 مللي اللي هو الطبيعي بتاع شاومي عادي في الفئه دي، مفيش فيه اي مشكله. ولكن عندك هنا بطاريه كبيره جدا. بطاريه الموبايل هنا هي 5500 ملي امبير، فانت معاك بطاريه اعلى من متوسط الموبايلات اللي في السعر بتاعه. الموبايل بيطول معاك اليوم عادي جدا، ومعاك سرعه شحن تعتبر عاليه جدا في سعره 33 واط على فكره، ده رقم ممتاز. واللي يخليني اديك عنه نبذه يعني هو تحت ال $200 عادي. عايز اقول لك ان سرعه الشحن 33 واط دي مع بطاريه 5500 ده بيشحن لك البطاريه من 0 ل 100% في 80 دقيقه بس. 80 دقيقه ده يبان رقم كبير لو انت دافع كتير، فاهم؟ انما موبايل رخيص لا، 80 دقيقه ده ممتاز. يعني انت بتتكلم في ساعه وثلث تقريبا، بس بيشحن لك بطاريه كبيره على فكره، مش بطاريه صغيره. كان ممكن يحط لك 4500 مثلا، فاهم؟ لكن دي 5500 تكمل معاك اليوم كله. تيجي بالليل تشحنه يا باشا 80 دقيقه، خلاص الموبايل 100%. الاجمل بقى كمان ان عندك هنا تقنيات شحن ذكي في الموبايل هنا، بتخلي البطاريه دي تعيش معاك على الاقل 4 سنين. الشركه بتقول لك كده، يعني البطاريه دي على الاقل 4 سنين الهيلث بتاعتها تفضل كويسه معاك، مش هتقل زي الايفون مثلا بسهوله اللي هو سنه ولا سنتين تلاقي البطاريه نزلت جامد، لا، الهيلث هنا هتفضل عاليه معاك. من المفاجات هنا في الموبايل على فكره هي الكاميرا الرئيسيه في الموبايل ده هي 108 ميجا بكسل اف 1.7، فتحه عدسه واسعه، ميجا بكسلز كتيره، الصوره بقى مليانه تفاصيل، ديتيلز كتيره في الصوره، تعرف تزوم فيها براحتك. بجد انا مبسوط ان الكاميرا هنا موجوده 108. طبعا الكاميرا مش بتتقاس بالميجا بكسلز بس، ولكن ده مؤشر حلو ان الكاميرا هنا بتطلع صور فيها تفاصيل كتير، فاهم؟ مش صوره بتاعت موبايلات رخيصه. عندك هنا كاميرتين كمان، كاميرا ماكرو 2 ميجا بكسل، وكاميرا دبس 2 ميجا بكسل عشان تساعدها في العزل بقى والكلام ده كله. والعزل هنا على فكره كويس جدا، البورتريه اي صوره بورتريه هنا مظبوطه يعني مفيش فيها مشكله، يعني ممكن تخيش في السيناريوهات الصعبه، ولكن في اغلب الاوقات هي بتطلع صور حلوه جدا، الوان الصوره حلوه. بس ستيل يعني دي صوره باينه انها صوره بموبايل اقتصادي، يعني ما تقارنهاش بموبايل فئه متوسطه مثلا زي اي موبايل تاني ممكن يكون اغلى ضعف من سعره، بس هي مأديه الغرض جدا بسعرها الصراحه. وبدون مبالغه هي واحده من احسن الكاميرات في السعر ده، ما كانتش هي احسن كاميرا في سعر الموبايل ده. بالنسبه لتصوير الفيديو، فالموبايل بيقدر يصور فيديوهات لحد 1080 60 فريم في الثانيه بالكاميرا الخلفيه، كويسه جدا. وبالنسبه للكاميرا السيلفي في اخرك 1080 30 فريم في الثانيه. ازيك يا صاحبي، عامل ايه الاخبار؟ ما عندكش اوبشن 2K ولا 4K ولا اي حاجه، وما تتوقعش كده، انت موبايل اقتصادي تحت ال $200 فعادي، فاهم؟ الكاميرا السيلفي هنا 20 ميجا بكسل، وعلى فكره هي كويسه، يعني اللي هو الكاميرا المتوقعه جدا في السعر ده، ما تتوقعش منها حاجه اعلى من كده. سكين تونز بتاعتك حلوه، مش باين انها صوره كحيانه يعني، لا هي كويسه جدا. بس طول ما انت في ظروف اضاءه كويسه، اول ما تخش في ظروف اضاءه وحشه يعني بالليل اضاءه ضعيفه مش عارف ايه، الصور بصراحه مش هتبقى حلوه خالص، مش هتعرف تشغلها على السوشيال ميديا اصلا. حاول دايما وانت
تصور بالموبايل ده تكون في اضاءه كويسه، في الشمس، في استوديو، في اضاءه مكان قويه، طلع معاك على فكره صور حلوه. هيجي حد يسالني سؤال مهم جدا، يقول لي حكيم هو انا ازاي هكسب الموبايل؟ اقول لك يا باشا كل اللي عليك انك هتلاقي شكل النجم ده موجود في الفيديو ده ب7 مرات، ظهر 7 مرات عشوائيه في الفيديو. كل اللي عليك انك تعرف ال7 مرات دول امتى، وتنزل تحت كده تكتب كومنت تقول لي النجمه الاولى ظهرت في الدقيقه كذا الثانيه كذا، النجمه الثانيه الدقيقه كذا الثانيه كذا، وهكذا ال7 نجوم كلهم. 7 نجوم عشان اخويا طبعا سي ار 7 وبتاع، انت عارف انا بحب كريستيانو، فهم 7 نجوم يا صاحبي. هتكتب كومنت في النجوم دي، طبعا كل ما تكتب كومنتس اكتر ومن اكونتات اكتر فرصتك في انك تكسب اكتر. حاول تعمل كده وتاكد انك كاتب الاوقات صح، لان انا بسحب سحب عشوائي من الكومنتات وبتاكد من الاجابه هل هي صح ولا لا. وما تنساش انك تبقى عامل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، ودايس على زر الجرس بتاع السبسكرايب، عشان انت لو مش عامل الشروط دي مش هتتسحب اصلا، مش هتخش من ضمن الليسته اللي بتتسحب منها، فاهم؟ بس شروط بسيطه جدا مفيش اي مشكله. واستنوا جيف اويز اكتر بكتير جدا الفتره الجايه، موبايلات بالعبيط وساعات سمارت وسماعات ومش عارف ايه. وعايز اقول لك على انستجرام هناك لو رحت دلوقتي هتلاقي جيف اويز كتيره جدا في فيديوهات كتيره جدا، فلو حابب تكسب معانا اكيد روح شارك في الجيف اويز دي، فرصتك في انك تكسب على فكره مش بعيده. طب ما تيجي نتكلم عن المعالج بقى، يعني يلا بقى. المعالج الموجود هنا هو الهيليو جي 99 الترا، معالج 6 نانومتر اوكتا كور، ومعالج على فكره هو كويس بسعر الموبايل، لو ما تتوقعش منه الاداء الخزعبلي، يعني ده موبايل اقتصادي. في نفس الوقت هو مش الاضعف بسعره، لا هو في سعره هو كويس. يمكن في سعره في موبايلات ثانيه ممكن تكون موجهه اكتر للجيمنج فهتبقى جايب معالجات اقوى، ولكن الموبايل هنا هو بيتارجت التكامل الى حد ما، فاهم؟ طبعا كمان لله واحد وعشان كده المعالج مش اقوى حاجه، بس فكره انت معاك كاميرا عاليه جدا 108 ميجا بكسل مش موجوده في اي موبايل بالسعر ده تقريبا، يعني موبايلات محدوده جدا، ومعاك بطاريه عاليه، سرعه شحن عاليه، الكلام ده، فما يحط لك معالج مأدي فدي كويسه يعني. استخدامك اليومي يعني هتلاقيه ان هو سريع مش بطيء ولا حاجه معاك، الموبايل مش كارثي يعني، الدنيا لذيذه، بس ستيل هتلاقي فيه التقطيعات او اللي هي في كده طريقه استخدام معينه للموبايلات الاقتصاديه، هو بيبان انه موبايل اقتصادي، فاهم؟ ده موجود طبعا في الموبايل هنا لان هو مش موبايل حتى فئه متوسطه. ايوه في بعض اللاجز البسيطه، ولكن بجد كموبايل اقتصادي هي مقبوله جدا جدا جدا، والسوفت وير مساعده على ده، مفيش فيه اي مشكله يعني. طب تعالى نفتح ببجي مع بعض ونجربها ونسمع صوت الموبايل برده، سماعات الاستيريو هنا حكايه الصراحه. واحنا بنفتح ببجي بقى اعمل لايك للفيديو، اعمل سبسكرايب للقناه طبعا لو لسه ما اشتركتش، انضم لعائلتنا، في جيف اويز كتيره زي ما قلت لك جايه. اكتبوا لي في الكومنتس انتوا عايزين تشوفوا فيديوهات ايه تاني الفتره الجايه يا باشا، انا بقرا كل الكومنتس كده كده انتوا عارفين وبرد عليها. علي صوت الموبايل بقى واسمع كده صوت الاستيريو. السيتنجز اللي بيلعب عليها الموبايل هنا اتش دي وفريم ريت هاي، مفيش اتش دي ار، بيلعب على سموز والترا او بالانسد والترا، فاحسن السيتنجز هنا هي بالانسد وفريم ريت الترا عشان تاخد الى حد ما فريمات عاليه. تعال نخش الجيم نشوف الدنيا بتقول ايه برده. صوت الموبايل على فكره عالي جدا، ولكن ملاحظه مهمه جدا السماعات البيز بتاعها قوي، وهو فعلا صوتها عالي كمان، بتخبط في الظهر هنا يعني، وانت ماسك الموبايل هتلاقي الصوت ناشف او في فايبريشن بتاع الصوت نفسه باين، تحس الصوت مش معزول قوي يعني في الظهر كده بيسمع معاك. يعني المفروض ده ارخص موبايل في سلسله النوت، فيعني ما نتوقعش منه الاداء الخزعبلي الصراحه، نظلمه معانا يعني. تمام، انا اخدت الضربه في وشي على طول، انا حالتي مزريه. لا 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 ماشي تمام شكرا. انا بتقتل بس النهارده، مش عارف بصراحه هل هم اللي لعيبه ولا الموبايل مش مساعدني الصراحه، بس هو يعني بيقطع طبعا اكيد التقطيعات اللي هي بتاعت الموبايلات الاقتصاديه دي، بس مش كارثي يعني ادي يا كنت اجيب الكلايه دي. انا بتقتل بس يا جماعه، يا رجاله عيب يا رجاله بنصور فيديو عيب، عايزين نجيب كلتين حلوين كده في الفيديو. في واحد جاي هناك اهو اول كله اهي ابلع ابلع تاني كلايه اهو، خد تعال انا فقت خلاص انا صحيت تعال هيرمي مين يتحاسب. ماشي قتلني شكرا. اداء الموبايل بصراحه متوقع جدا، هو بالسعر ده الاداء المتوقع، هو مش اعلى من الموبايلات المنافسه ولا اقل منه، هو في المتوسط منه انت فاهم. طبعا ده زي ما قلت لك مش موبايل موجه للجيمنج اطلاقا، في موبايلات ثانيه ممكن يبقى فيها معالجات اقوى من كده وبنفس السعر. لو انت اهتمامك بس الالعاب في موبايلات ثانيه هتشبع رغباتك اللعبيه دي اكتر، يعني شايف ايه مهاراتك اللعبيه دي اصلا. عايز اقول لك على حاجه مهمه جدا، وهي ان الموبايل بالسعر ده هو جاي فيه معيار امان ضد الميه او الرذاذ الميه اللي هو طرطشه الميه، يعني الريتنج بتاعه IP54 وده كويس جدا، وبيدعم على فكره اللمس وانت صبعك مبلول تعرف عادي جدا تستخدم الشاشه مفيش فيها اي مشكله. الجامد بقى ان مميزات الاي اي بتاعت السوفت وير بتاعت شاومي مؤخرا موجوده هنا في الموبايل ده عادي جدا، حتى وهو رخيص مفيش مشكله. تضغط ضغطه طويله كده هنا هتلاقي جيميناي هنا، تقدر تقول له هاي جيميناي هاو ار يو توداي. الراجل مبسوط يعني وبيقول لك يا باشا يعني الحكي والميكي والدنيا وعامل ايه وكده. عندك من الموبايل ده 3 الوان، اللون البلو اللي معانا النهارده الازرق السماوي ده، ولون اخضر ولون اسود او جراي غامق الى حد ما. الثلاث الوان على فكره حلوين جدا، ولكن في رايي البلو دايما بتاع شاومي بيبقى لذيذ بيلمع كده وشايني بيبقى شكله حلو. الاخضر اقلهم بالنسبه لي، الاسود لو انت عايز الحاجه الفخمه بقى البيزك اللي مش عارف ايه يبقى جميل جدا معاك. سعر الموبايل ده كام بقى يا باشا رسمي في السوق المصري؟ هتلاقي سعر الموبايل ده حوالي 9 ل 10000 جنيه، يعني بتراوح ما بين الحاجات دي. هكتب لك السعر الاكيد اول ما يتم الاعلان عنه رسمي
سعره الرسمي في مصر اكتبوا لك بقى في الكومنتس، اكتبوا لك هنا ايا يكن، بس هو يبقى في الرينج ده يعني حرفيا اقل من 200 دولار بس. يا جدعان دي كانت كل حاجه عن شاومي ريدمي نوت 14 العادي. ناس كتير جدا سالتني عليه عشان عملنا فيديوهات للبرو والبرو بلس والحاجات دي، فكانوا عايزين يشوفوا الريدمي نوت العادي. ده ارخص موبايل تقدر تشتريه حاليا من شاومي. زي ما قلت لكم في جيف اواي، الحق شارك في الجيف اواي دي، اختار واحد من الكومنتات هنا على يوتيوب يكسب الموبايل ده هديه ببلاش. وبس يا جدعان، شكرا معاكم، تشوفوا لايك كبير، ولكن اخر فيديو جديد. بيس.